السلام عليكم. معكم الدكتورة توريا بنيس، اختصاصية في أمراض الأذن والأنف والحنجرة بالمحمدية. كتشخر، كتفيق في الصباح عيان، ولا ما قدش تنوض من النعاس، ولا راسك تيضرك، اولا عندك صعوبه باش تقاد الارقام ديال الضغط الدموي ديالك ولا ديال السكر، الا كنتي كتعاني من هاد الامراض، ولو انك تاخذ الادويه ديالها، ولو انك راك نعستي واحد العدد الساعات كافي عاديين باش تصبح مزيان. ممكن انك تكون تتعاني من توقف التنفس اثناء النوم، او بالفرنسيه تنقولوا لابني دو سومي. هذا توقف التنفس كيطول، المده اللي تيطول النسبه المئويه ديال الاكسجين كتهبط في الدم، وهي اللي كتكون مسؤوله على هاد العلامات. مع الاسف مع المده الانسان تقدر يطلع له الضغط الدموي، ولو تيكون ماشي كبير بزاف في السن، او لا يكون مشكل في التوازن ديال دقات القلب، او لا مشكل ديال السكر، وما تيفهمش الانسان علاش هذا المشكل ديال توقف التنفس اثناء النوم ما معروفش. لهذا الانسان ملي يحس بشي علامه من هذه العلامات اللي سبق وذكرتها، يعرض راسو على طبيب مختص باش يشوف معاه حلول، والحلول كاينه. اولا خصنا نشخصوا هذا المرض اللي هو عدم التنفس خلال النوم او توقف التنفس خلال النوم. تنشخصوه بتسجيل مده ديال الليله كامله، تنسجلوا النعاس ديال الانسان وتنحلوه في الحاسوب وتنتوصلوا لواحد النتائج. هذيك النتائج شنو هي؟ تيقدر يكون هاد توقف التنفس بسيط، يمكن يكون معتدل، ويمكن يكون حاد، يعني مجهد بزاف، وتيكون التاثيرات ديالو كل ما كانت الدرجه طالعه بطبيعه الحال تيكون التاثيرات ديالو على الصحه ديال الانسان. العلاج ديالو حتى هو بسيط، العلاج ديالو ما تيتركش على ادويه. كاين وسائل باش تنجعلوا الانسان يبات الليل كله تيتنفس بصفه طبيعيه وبلا ما يتوقف له التنفس. والحمد لله يعني بزاف ديال الناس اللي عالجناهم واللي تغيرت الحياه ديالهم، يعني ما كانوش كينتظروا هذه النتيجه من العلاج.